ناس كتير بتشتكي ان البسبوسة بتطلع معاها ناشفة ومش ناجحة. في الفيديو ده هعرفك ازاي البسبوسة تطلع معاكي طرية وناجحة من اول مرة ومرملة وبأبسط طريقة. في البداية هحضر المواد الجافة. دول 4 كوبايات بمج الشاي العادي من دقيق السميد او دقيق السميد. دي بسبوسة عادي بيتجاب من عند العطار او السوبر ماركت بدون اي اضافات. هضيف عليه ربع كوباية رشة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البيكنج باودر وتكون ممسوحة بالشكل ده. جهز الصينية دي معلقة كبيرة من الطحينة ومعلقة كبيرة من السمنة. ما تخافيش الطحينة مش بتعمل اي طعم في البسبوسة، بس هي بتدي قرمشة حلوة خالص للحروف. هدهنها كويس بيهم. طلع على النار ويكون سورها عالي بالشكل ده علشان الفوران اللي بيحصل في صوص الكراميل. كوباية من السكر هنزل بيها في الحلة بالشكل ده. اضيف عليها معلقتين كبار من الميه، اضيفهم في الجناب عشان ياخدوا السكر اللي اتنطور على الجناب كده وينزل في الحله عشان ما يتحرقش. هسيب السكر على نار هاديه بالشكل ده لحد ما يتكرمل ويغير لونه. تفضلي عينك عليه علشان ما يتحرقش منك ويمرر البسبوسه. اخدت معايا الكراميل اللون الجميل ده الذهبي الفاتح. هنزل عليه بكوبايه من السمنه البلدي، عليها معلقتين كبار من الزيت. ليه حطيت معلقتين الزيت؟ علشان احنا في الجو البارد ده لما البسبوسه تبرد ما تقفش، تبقى حلوه. هتلاقي كده الكراميل كتل معاكي في الاول وبعدين هيبدا يفك. بعد ما فك معايا الكراميل بالشكل ده، بعد ما نزلت بكوبايه السمنه هنزل عليه بكوبايه اللبن وتكون سخن، واكون مطفيه النار في الوقت ده علشان اللبن ما يقطعش مني ولا يكتل. هيفور بالشكل ده، عشان كده قلت لكم استخدموا حاجه سورها عالي. سبت خليط الكراميل كده هادي شويه، نقدر نحط في ايدينا صباعنا فيه. هنزل بيه على خليط السميد بالشكل ده. احنا هنقلب بس عشان ندمج المكونات مع بعض من غير ما نعجن. مش عارفه اقول لكم ايه، الريحه خطيره من قبل ما تدخل الفرن. بعد ما قلبنا خليط البسبوسه بالشكل ده واندمجت كل المكونات مع بعض، مش هنقلب كتير. شايفينه خليط طري ازاي؟ هنجيب الصينيه اللي جهزناها وهنزل بالبسبوسه فيها. هنفرد البسبوسه بكل سهوله علشان هي طريه. اعمليها السمك اللي يريحك. فردت البسبوسه بالشكل الجميل ده زي ما كده حضراتكم شايفين. اديها خبطتين عشان نقفل اي فراغات فيها. اي مكسرات عندك ضيفيها. انا هضيف سوداني وهحط في نصها بس، وهسيب النص التاني ساده بالشكل ده، وهدوس عليها علشان ما تطلعش لما نسقي الشربات. في الاثناء دي تكوني مشغله الفرن حضرتك على درجه حراره 200، وتسيبي الفرن يسخن علشان ياخد درجه الحراره المظبوطه. هندخل البسبوسه في الرف الاوسط، هنسيبها بالكتير كده تلت ساعة او لحد ما تاخد لون ذهبي. والبسبوسة في الفرن هنعمل الشربات بتاعها. دول 3 كوبايات من السكر، عليهم 3 كوبايات من المية السخنة. انا بحب احط مية سخنة علشان اسرع من عملية الغليان وادوب السكر بسرعة. وهنا الشربات لازم يبقى سخن والبسبوسة تبقى سخنة لسه خارج. داب السكر بالشكل ده وبدأ الشربات يغلي. هديله عصير نص ليمونه كبيره، هديله معلقه سمنه صغيره علشان يديني لمعه حلوه للبسبوسه، واسيبه بعد ما بدا يغلي كده لمده 5 دقايق، لان احنا عايزين شربات خفيف مش تقيل للبسبوسه. ده شكل البسبوسه بعد ما خرجت من الفرن. يكون الشربات سخن وهي سخنه ابدا اسقيها بيه. شايفين شكله جمال البسبوسه وبتشرب الشربات كده، معناها ان هي بسبوسه ناجحه. سقيت البسبوسه بالشربات، اخدت مني كوبايتين ونص بس من الشربات، اتبقى نص كوبايه. سبتها تبرد تماما. هنبدأ نقطعها بأبسط وأسهل طريقة. هتعملي البسبوسة المرملة في البيت. شايفين اللون الخطير بتاعها؟ شايفين الترميلة بتاعتها؟ وطرية دايبة دوبان. طعمها حكاية تحفة، لازم تجربوها.